كنت عايش جوه حضنك يما، كنت واخداني في قلبك يما، كنت ويايا في فرحي، انت جزء من ملامحي، انت عمر ماضي فات، انت خلاصة ذكريات. بتسعد عليك يما، انت جالنا في ارض فانية مش موجودة في حتة تانية. باقي منك ريحة حلوة، باقي شوية توجيهات، عشت عمرك بتقوليها وتنصحيني وتعمليها. بتسعد عليك يما، عايش عمري بفتكرها وانصح العايشين واقولها زي ما تكوني معايا. موتك ده كان مش كفاية، مش صحيح انك مشيتي وسبت شوية ذكريات عايشين بيها على اللي فات، بس انا في ايديك فاكر لك. بتسعد عليك يما، كل كلمة حلوة منك، ضحكتك خلتني اضحك، نظرة عينك وفي ملامحك. بتسعد عليك يما، لسه فاكرك مش نسيكي، مش هتضيع لمسة ايديكي وانتي بتمسحي دموعي وانتي قاعدة بتراضيني. وانتي بتنسيني همي وانتي بتداويلي عيبي. شفت نفسي يا ام راجل، اعتمدتي كتير عليا وانتي كنتي بألف راجل. بتسعد عليك يا ام، يا ما قلتي انت اللي ليا، عمري ما خيبت ظنك، كنت دايما مل منك، دايما وانشغل بهمك، السعادة كانت في ايدك، عيدك النهاردة ياما، بس ما بقاش في لما، يوم رحيلك اتوجعنا، حتى ما فتكيش دموعنا، بس وحيات اللي فات، بالدقايق والساعات، ما هيتغير حنيني، ولا هيروح طيفك بعيني، فاكر كل حاجة ليكي، مش ناسيكي، فاكر يوم عيدك، بس بترحم عليكي. وأكيد شايفاني بعينيكي، بدعيلك وحياة عينيكي، وعارف ربنا هيرضيكي لأن الجنة تحت رجلك. بتسعد عليكي ياما، عارفة ياما أنا باخد بالي من اللي منك واللي كان قريب لقلبك، ما انت سبتيلي حاجات أهم من كل الذكريات، سبتي منك البنات دول تلاتة وبابا وامهات، وانا والله مش ناسيكي، بشوفك فيهم وفي عينيهم وفي كلامهم وفي زعلهم. عارفه ياما، عارفه كل واحده من بناتك واخده منك، اللي واخده من كلامك واللي واخده من نظامك، واللي اشوفها اقول دي امي واقعد احكي لها على همي، وانتي شايفة من مكانك. الايام بتجري يما، والعيال عملوا لي لما، بس برضو مش نسيك. بتسعد عليك يما، علشان اللي جاي ليكي اصل شوية مش هطول، وهجي لك ونقعد زي الاول، واحكي لك على اللي فات وعلى عيش واللي مات، وانتي في جنتك اميرة تحت رجليكي كبيرة، واخد حقك من اللي فات في الدنيا ومن الاهات. عيد سعيد على الأصيلة اللي صبرت للحصيلة. عيد سعيد عليك ياما، واللي جمعت من حياتها اللي ينجيها في مماتها. عيد سعيد عليك ياما، عيد سعيد على اللي منك، عيد سعيد على الأمهات اللي عايش واللي مات.